أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الآمين. وتا زبر وتا يا زرتي والتين زرني والتين والزيتون ووزا زبر وزا يا زبر زي والزيتا وبشتو والزيتون زرني والزيتون والتين والزيتون وطور سينين وزبر وطا وبشتو وطور زري وطور سينين. سين يا زر سين يا زرني سينين زبرنا سينين وطور سينين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الآمين. وزبر هاكرا زبر ها وها ذلم زبر ذل وهذا با زبر بالم زبر لا بلا دال دلم زر دل وهذا البلد الآمين. حمد زبر آمين يا زرمين زرني آمينين وقف كل هبه وهذا البلد الآمين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الآمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لم زبر لا قف دل زبر قد لقد خا زبر خا لقد خا لم قف زبر لقد خلق نون لم زبر نل لقد خلقنا الحمزة نون زر إن سين ألف زبر سا إنسا لقد خلقنا الإنسان نون زبرنا إنسان لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. فيزر في حمزة حا زبر أح في أحسا زبر سا في أحسن زرني في أحسن تقف زبر تقوى ويا زروي تقويم زرمي تقويمي أقف كله بالتقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. ثابم بثم ميم زبر ما ثم را زبر را ثم را دل دل زبر داد ثم ردد نون خرا زبرنا ثم رددناها بشه ثم رددناه أسفل همزة سين زبر أسفل زبر فلم زبر لا أسفل ثم رددناه أسفل سافلين. سين خرا زبر فا سين خرا زبر سا فا يا زر في سافي
سين كرا زبر سافازر في سافي لم يازر لي سافلين زبرنا سافلين ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون همزة لمزر إلا لم زبر إلا لم زبر إلا الذي يزر ذي إلا الذين زبرنا إلا الذين آمنوا همزة كرا زبر آمين زبر ما آمنوا نو بشنو آمنوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات واو زبر وعين زبر وعامم زرمي وعامل صد بسلوس وعامل صد كرا زبر صا وعامل الصالم زرلي وعامل الصالحات حاكرا زبر حاتا زرتي وعامل الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فزبر فلم زبر لا فلها من بشهم فلهم أجر همزة جيم زبر أجر دوي بشر أجر فلهم أجر غير ممنون غين يا زبر غير بشر غير ميم زبر مم غير الله غير مم نون অবেশ নুন উনজানি غير ممنون অক্ফ করলে হবে غير ممنون فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين فا زبر فا ميم ألف زبر ما فما يا بيش يو فما يكذب زبر كذل ذي كذي فما يكذب بيش بو فما يكذب كاف زبر كا فما يكذبك باعن زبر بعد البيش دو بعد فما يكذبك بعد بعد الزر بالدل يا زر دين زرني بالدين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين حمزة زبر عالم يا زبر لاي علي سين زبر سلم زبر سل علي سلم خرا زبر لا أليس الله بشو أليس الله بازر بحمزة ها زبر بأحكف زبر كا بأحكام لم زر مل بأحكم حاكرا زبر حا بأحكم الحاكف زركي مم يا زرمي بأحكم الحاكمين زبرنا بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين
আলাইসাল্লাহু বিআহকামিল হাকিমিন। সাদাকাল্লাহুল আযীম। ও আমার প্রাণের দর্শক শ্রোতা, আমি 2015 সাল থেকে নিয়ে অদ্যাবধি পর্যন্ত কিডনি রোগে আক্রান্ত। যদি কোনো সহৃদয়বান ব্যক্তি আমাকে সাহায্য করতে চান, তাহলে স্ক্রিনে দেওয়া নাম্বারে আমার সঙ্গে যোগাযোগ করার জন্য বিশেষভাবে অনুরোধ করছি। আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু।